حمدي GH2 جي هادي. OK جيت نعزي في الرابا خاطرو صايماتا كله parasite وعفن يصيروا فيه وصلات مشاكلها drogue غبرة تشش وسهريات تتروات بلاش معاني حيروا اسم في البلاد معناهم في الاذاعات كنت بعضها تكامبي تخرج من l'émission تزيد grade تولي تبامبي صدقني سخف عليهم يضحكوا اكثر من لامبي شوف كاش كنا كاش صبحنا وهالخنار وين مخبي ضيعوا في الشباب وفي الوظيفة صيبتوا المرض خليتوه عاشق في خمشكم استغفر الله اكثر من الفرد طيبوا لي فيروس في البوم وتخدموا اول étape تتسمى خطوط العرض كنت وليت وصية بيك gang استولوا التطرف على شكون قاعدين تفلموا ذاكم كان الشيخه وتمشى صرف راب قبل ما يموت شكالي وبكالي برشا خرد بسمو وتخرف من اسباب وفاته شوف من رابورات تغني ببهمه وتخلف c'est normal يدخل يجي ال domaine تعبى خمش خاطرو من غير porter كلامهم بلاش يساسوا على ال parole ما تحكي خاطر الكلام الصح كل كلمة وراها dossier مانيش مانسي وما حاجتيش بجمال اما باش ندراسي برشا كلاب خذاو ال buzz ولاو عبيد ولاو مسموعين وكلاساوهم رابورات اللي يصور بنات وعرق واللي يسب في الجهات pas problème كيف تعيش على جال الغايات كل حاجة تاخو وقتها وداركم صايفات باش يبدا قصان الروس عليكم اعلنوا الجهاد جهاد ياما حمدي GH2 دوما نعبيتوه بعفنا تحبوا ولا تكرهوه هذا كلامي. OK قص الموزيك.